السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد من قناة وصفة وعلاج. لو كنت أول مرة تشاهدني اشترك في القناة وفعل الجرس علشان يوصلك مني كل فيديو جديد. طبعا معانا وصفة لعلاج الكحة الناشفة أو بما يسمى بالسعال الناشف. هذه الوصفة التي سأعرضها عليكم تفيد الصغار وتفيد الكبار. زي ما بنعرف أنه الصغار والكبار يتعرضون لحدوث الكحة أو السعال الجاف أو السعال العادي عندهم نتيجة للتعرض للفحات البرد أو التعرض إلى الظروف الجوية أو نتيجة التهاب الصدر أو إلى ما شابه ذلك. إلى كثير من هذه الأمور تؤدي إلى حدوث الكحة الجافة أو السعال الجاف. اليوم أحضرت لكم هذه الوصفة لعلاج الكحة أو السعال. هذه الوصفة مجربة وفعالة ومضمونة، تحصل على النتائج من هذه الوصفة من الاستعمال الأول، ولكن للشفاء التام يجب أن تداوم على هذه الوصفة عدة أيام. طبعا مكونات الوصفة سأعرضها عليكم، وهو نحتاج إلى ملعقة من العسل، ويفضل أن يكون العسل طبيعي، ونحتاج أيضا إلى ملعقة من الطحينة السائلة، ملعقة من الطحينة السائلة، ونحتاج إلى ملعقة من زيت الزيتون، ملعقة من زيت الزيتون، ونحتاج أيضا إلى ملعقة من الزنجبيل المطحون، ونحتاج إلى ربع ملعقة من الحبة السوداء. طبعا تخلط جميع هذه المكونات مع بعضها البعض، ويتم تناول هذه الخلطة ملعقة في الصباح عندما تصحو من النوم على الريق، وملعقة في المساء قبل النوم. طبعا تستعمل هذه الوصفة لحتى أن تنتهي أو يتم علاج السعال عندك. طبعا تستعمل هذه الوصفة للصغار فوق سن العامين، وللكبار أيضا في أي سن، وهي وصفة فعالة جدا ومجربة. يجب عليكم تجربة هذه الوصفة للناس الذين يعانون من مشكلة السعال الجاف أو السعال الناشف، وأيضا أي نوع من أنواع السعال تعالجه هذه الوصفة. نتمنى أن تكون الوصفة قد نالت إعجابكم. إذا أعجبتكم الوصفة وأعجبكم الفيديو اضغط لايك أسفل الفيديو واشترك في القناة عن طريق زر الاشتراك باللون الأحمر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى أن نلتقي في وصفة جديدة وفيديو جديد. إلى اللقاء.